من غفرت منهم خطايا مغفرة. أمسكتهم سكنة عمت على ذي في كل الذين يغفر خطايا الأرض ويفتح الوزوم الناس أمامكم صاحب وشعبي الأكابي وأقوى ضعف هو رزق رحمتك قطع قوة خطايا نكون أخطاء في شيء بعلم وغير علم بذا قلب وكل فكر الساق قلب عنه فأنت صالح بشر حليم وبرد طهر حال سائر In Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, amina nere Giuseppe, Kyrie, Kyrie, Amati, Kyrie, stazione, دنيتك Lasciamo il nome, Gioia, Gioia, Sister Christos. عامل بك أستاذ بالنوتي آمين يا سيشون يا بنت ساعة سنة خلاص سنة خلاص على سموت وقوم ثلاثة التانيين وثلاثة التالتين. أهي أهي ستة سبعة ثمانية تسعة 10 11. بشارة إنجيل معلمنا الله يوحنا البشير بركاته عليهم آمين. متى جاء المعزي الروح القدس الذي يقول الآب في اسمه فهو علمكم كل شيء يذكركم بكل ما قلت لكم سلامي أترك لكم سلاما أنا أعطيكم ليس كما يعطي العالم أعطيكم لا تضطرب قلوبكم ولا تجزع سمعكم أنا قلت لكم أنني أمضي ثم آتي إليكم لو كنتم تحبونني لكنتم تفرحون بأنني أمضي إلى الآب لأن أبي أعظم مني وقد قلت لكم الآن قبل أن يكون حتى متى كان تؤمنون ناس أكلمكم كلاما كثيرا بعد لأن رئيس هذا العالم آتي وليس له فيها شيء لكن لكي يعلم عني أن أحب أبي كما أوصاني أن كذا أفعل قوموا ننطلق من هنا أنا هو الكرم أبي كرم كل غصن فيها يأتي بصورة يقطعه كل ما يأتي بصورة من المكتوب يأتي بصورة أكثر وأنتم أنقياء من أجل الكلام الذي كلمتكم به اثبتوا فيه وأنا أيضا فيكم والمجد لله جاءك ستهمون أن روح القدس يا رب الذي أرسلت على تلاميذ القديس مسجد جميعا في الساعة التي لا تنسى من الصلاة لكن يجد في أحشائنا قلب النبي أن تبقي الله في أحشائنا تفرح من قوت الموت وروح القدس لا تنسى مني سابتريك يوم يقواتي روح مستقيما يا من يريد كل انسان في العالم Veni che sta la storia dell'anno. Veni che sta la storia
كائن كاستاسيون استانيون الآمين. Saludos a los hermanos, amén. Creation, creation, creation. Creation, creation, creation. Creation, creation. Creation, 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 creation. شو اسمها صارت تحت الساعة السادسة. كنا نسمع كلنا في فترة كثيرة زمان 30 دول بنات ونعمل بركات وأنا كل واحد مضمون الساعة 3 ومضمون الساعة 6 ومضمون الساعة 9 والساعة مضمون مع بعض وصح؟ اللي لسه ايه كمان تفضلهم هو حد عارف صوت الملف فين يجي ناس صوت الملف ما في إنجيل الساعة 6 صوص قدوس بس الإنجيل مرتب تشيء والفاطمة الأمين. فلما وصل الجموع صار إلى الجبل وعندما جلس نظم إليه التلاميذ فتح فاه وعلمهم قائلا طوبى المساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات طوبى الحزان الآن لأنهم يتعزون طوبى الودعاء لأنهم يرثون الأرض طوبى الجياع وعطش إلى الفل لأنهم يشبعون طوبى الرحماء لأنهم يرحمون طوبى الأنقياء القلب لأنهم يعينون الله طوبى لصانعي السلام لأنهم يدعون أبناء الله طوبى المطرودين من أجل البر لأن لهم ملكوت السماوات طوبى لكم استرضوكم وعيروكم وخوفين من أجل كل شر كذبين ارفعوا وتهللوا لأن أجركم عظيم في السماوات لأنه هكذا تولى الأنبياء الذين كانوا قبلكم أنتم من الخير والسيف فصل الملك فما واللحم لا يصلح بعد شيء إلا أن يطرح خارجا وتدوسون الناس أنتم نور العالم لا يمكن أن تخفى مدينة كائن على جبل ولا يكونون سراجا ويضعون في المكيال بل يضعون أمنا على فريدين كل ما في البيت هكذا فريدين نراكم قدام الناس لكي يرى معكم الصالح فمثل بينهم الناس في السماوات. وإما لازم لك عليك الصلاة خصوصا أنك أتيت خلاصنا أمين. يا رب أيامك يوم السادس والساعة السادسة سبمرت على صليب الخطية التي تبرع عليها أبونا آل القدوس منظر يا رب صدق يا المسيح لنا وخلصنا نصرة الله واسمعني اللهم سوي صلاتي ولا تطلباتي التفت اسمع لا يسمعني عشية بكرة وتطلب بلغنا كل فسع صوت وخلفنا في السلام سبت ريك يا ابن الماضي يا يسوع المسيح لنا سمعت على الصليب في الساعة السادسة وخطلت الخطيب الخشبة وحييت الميت بموتك الذي هو الإنسان الذي خلقته بيديك الزمة الخطية اقتل يا رب أوجعنا مدامك شفي محية ونرسل بها انقذ يا رب عقولنا من أشرف الأعمال الهيولية والشهوات العامية لا تذكر أحكامك السمائية كرأفتك إنك عينك استاسيون استانيون آمين. ليس لنا دالة ولا حجة ولا معذرة نجد خاصة خطايانا فنحن بك نتوسل إلى منك يا عذراء لأنك كثيرا إيه شفاعتك مقبولة عند مخلصنا. أيتها الأم الطاهرة لا ترفض الخطاة من شفاعتك عند الذي يريد منك لأنه رحوم وقادر على خلاصنا لأنه تألم من أجلنا لكي ينقذنا فلذكر رفضك سريعا لأننا كنت مستنى جدا عنا يا الله مخلصنا من أجل مجد اسمك يا رب لكن أغفرنا خطايا من أجل اسمك القدوس. إنك عينك استاسيون استانيون آمين.
الأرض كل يوم سين نحن عندما بسط يديك طارتين العود الصليب فلهذا كل الأمم تصرخ خيرا المجد لك يا رب. سبتريك يوكير نغماتي نزول لشخص غير الفاسد يا الصالح طلبين مغفرة خطايانا ونسف لنا لأنك مشيئتك سررت أن تصعد على الصليب لتنجي الذين خلقتهم من عبودية العدو. نصرخ إليك ونشكرك أنك ملأت كل فرحنا يوم خلصنا أتيت لتعين العالم يا رب المجد لك. إنك استاسيون استونيون الآمين. أنت ممتلئ نعمة يا ولد العذراء نعظمك لأنه منطق الصليب ابنك محبة الجحيم وبطل الموت أمواتا كنا فنهضنا واستحققنا الحياة الأبدية ومن النعيم الفردوس الأول من النهاية المجد بشكر غير المسيح إلهنا. نسألك يا حب خطشنا وخطامين في ليسون في ليسون Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison, Kyrie Kyrie eleison. eleison, Kyrie eleison, يا رب ارحم. Kyrie eleison, Kyrie eleison. قدوس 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 رب السماوات والسماوات. يا بنا الذي في السماء. Choice and I am, choice and I am, choice and I am, and the act of the Lord, you can cheer and the more to have, and to know who serve the three, you can argue the more distortion of story on me. تسبيح صلاة الساعة 9 من النهار المبارك مقدمها للمسيح سيدنا إلهنا وخطايانا من المساجين الذين له بالنبي الملك وبركاته على جميعنا آمين. صافي وسي وسنا الفصل من شهر الدين وعلينا معلومة التشريف وبركاته على جميعنا آمين. لما رجع الرسل حدثوا بما فعلوا فأخذهم معهم ورحل عن الصراط إلى موضع خير المدينة تسمي بين السيدة. فلما علمت الجموع تبعوه فقبلهم وخطبهم عن مذكور الله والمحتاجون إلى الشفاء شفاهم. وكان النهار قد بدأ يميل فتقدم إليه الاثنى عشر وقالوا له قصة الجموع اذهبوا إلى القرى فنسيت وتقول لتسيتوا ويبدو ما يأكلون فلن يهزون في موضع. هاتها لي ورايا هاتها لي ورايا في النص. وقالوا ليس عندنا أكثر من 5 رزق مسكين إلا أن نمشي ونحن ونشتري أطعام حياة الشعب جميعا. وكان هناك 5000 رجل فقال تلميذه لتكونوا في كل مرة 50 ففعلوا هكذا وتكانوا أجمعين. فأخذ 5 زيت بسمكتين ونظر السماء وباركها وقسمها وعطى التلاميذ زيادة عنهم الجموع. فأخذوا جميعهم وسلكوا ثم أرسل الله يفضل عنهم من الفصل 12 والحمد لله دائما الذين به يا من ذاق الموت بالجسد في وقت الساعة 9 من أجلنا نحن الخطاة أن نتحرك باسم إلهنا ونجينا فريد التوسيل قدامك يا رب كحولك نتيم تدخل طلباتي إلى حضرتك كلمتك أحيي. سبتريك أيوك أيوك نغماتي. يا من أسمى الروح في يد الآب عندما عرفت أصلي وقت الساعة 9 بدأت النص المكتوب معك لتقول إلى الحدود لا تخفى عني أيها الصالح ولا تزني أنا الضال بل أقدس نفسي وأضيء فهمي وأجعلني شريكا نعمة أسرة المحيا كي رب قد ذقت من إحساناتك وقدمت تسبحتم بغير فطور مشتاق من النهاية أفضل من كل شيء أيها المسيح إلهنا ونجينا. آمين. كما أن ولد من بتون من أجل أحتوى الصبر أيها الصالح صوت المصنوع وصوت القيام بتاعتك فتعود يا الله عن الذين يقبلتهم بيديك
وأظهر محفظة البشر يرفع أقبل من ولدك شفاعة من أجلنا نجيا وخلص شعبنا متواضعا لا تتركنا إلى القضاء ولا تسلمنا إلى الدهر ولا تنقض عهدك ولا تنزع عنا رحمتك من أجل إبراهيم حبيبك إسحاق حضرتك في القديس. آمين كآمين كاستوسيون أستونيون آمين. لما أبصر الرئيس الحياة على الصليب على قال لنا أن المصلوب عن إله متجسد ما كانت شمسا فتشاء والأرض باتت مرتعدة لكن أيها القادر على كل شيء والمحتمل كل شيء اسكت يا رب متى جئت في ملكوتك. سبتك أيوك أيوك ماتي. يا من قبل أن يترفع الرسالة على الصليب اقبلنا إليك يا الصالح نحن المستوجبين حكم الموت من أجل خطايانا وقرب خطايانا مع معترفين بألوهيتك ونصرخ مع جميعا اسكتنا يا رب متى جئت في ملكوتك. كامين كهائن كاستوسيون أستونيون آمين. عندما نظرت الوالدة الحمل والرعب وخلص العالم على الصليب مع القرقالة وهي لك يا أما العالم تفرح بقبول والخلاص وأما أحشائي فلتهب عند نظري إلى صلبوتك الذي أنت الصابر عليه من أجل كل ابن وإليه. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا آمين. كريا ليسون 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 يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون. يا أبانا الذي في السماوات قصاص من قدوس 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 واسمه على مريمات ملوك البشير بركات عنا من نجيل الساعة 9 حدث عن غروب واسكت تملك. And he arose out of the synagogue and entered into Simon's house. And Simon's wife's mother was taken with a great fever, and they requested him concerning her, and he stood over her and rebuked the fever, and it left her, and immediately she arose and served them. When the sun was setting, all those who had any sick with divers diseases brought them unto him, and he laid his hands on every one of them and healed them. And devils also came out of many, crying out and saying, You are Christ, the Son of God. And he, rebuking them, did not allow them to speak, for they knew that he was Christ. Glory to God forever. لأني أنا ناس بس أنا بقول اختارت مني فما أكثر عن أطفال والسنة اللي فاتت تكلم مع خاطر محبة التشريع صارت قدم منفر لي أنا الخاطر السعودية وخلص بفترة أحنا طويل إن إحنا نطعمل في اللذات والشغلات لحد ما ضمن النهار وفات فلأن تكل على نار فلا لا تفرق فلا تتخلى عن قلب خشب وتفرح رحمتك لأني لا يتعصب فيها رب الخشب أخطأت يا بتالي السماء قدامك ولست مستحق أن أعود على كلمة من اللي عنك على الإجراءات. لكل اسم بحرص ونشاط فعل ولكل خطية بشوق واجتهاد ارتكب ولكل عذاب وحكم استوجب هي دي أسباب توبة عذراء فإليك تضرع بك استشفع وإياك أدعو أن تساعدني ألا أخزع وعندما فرقت نفسي من كسب يحضر عندي ولمار الأعداء يزني ولو يديني على إغلاقي لألا أتبع نفسي عروس بلا ختم العيب الخطر الحقيقي.
يا بين اللي في السماء. أستاذ يوسف. أستاذ مين؟ صوفي أوسي مون فصل بشارة الإنجيل بمعلمنا مبروك البشير بركاته علينا معنا آمين. الإنسان كان مشمس وسمعنا الإنسان كان قرآن فقيم متوقعين قضية إسرائيل والقدس كان عين كانت قرآن بيان القدس المرأة المنطقة بمعنى مسيح الرب شرق والروح الهيكل ولكن الطفل صعب ويسعون كان يكون الناس ومن سمع من عزائي بروح الروح الناس وحقق إسرائيل حسب قوله أنا نهيت لبس الخلاص ويطول جنة من الشهود وتبعهم من شهد إسرائيل والمكر بالله دائما أبدا يمين Behold, I am about to stand before this just judge, terrified and trembling because of my many sins. For a life spent in pleasures deserves condemnation, but repent, O my soul, as long as you dwell on this earth. For inside the grave dust does not praise, and in death no one remembers, neither in Hades does anyone give thanks. Therefore arise from the slumber of baseness, and entreat the Savior repentance, saying, God have mercy on me and save me. لو كان الأمر ثابتا هذا العالم وبلا لكان لكن يستحق هذا الحلاك كشف عنك رضي الشرق وبيخ عمدين عادل بأي لو يبن تجيب يوم تأسير خطايا مطرحة في إغضاء جسم تهاونا يمسيح لنا كرسي حكم ورهوب أبدع والمجنزين كأشان وشعنا ودك أجزعنا الشطين متنسر على فراش انتهى في حياتي لكن يتخذ سرور خشار قارئ عن صدري قلنا ومحفر لي عن خاطي وارحمني أيها العذراء الطاهرة بلزرك سريعا معنا عبدك وبعدها مؤجل القرار ينهدي نفسي مريضة للصلاة والسهر أن سارة في السبات عميقا قادر رحيمة معينة وهرد ينبع الحياة ملك وإله يسوع مسيح رجائي نعظمك من الحقيقة بك أسرع يا رب بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب الرب القدس خالق السماء والأرض ما يرى ما لا يرى ابن الله وحيد المولود من الآب والرب والنور نور من نور لا حق من لا حق موجود غير مخلوق ملائكة الله الذي كان كل شيء خلاص من السماء في السماء وحفظ معذرة أن أصبح عنا على الباص مدي تلم الرحمن مواد اليوم السادس كان في كتب وصار السماوات ولسان يمين أبي وضيفتك في يديه يحيى وحوالي بسم نعم رب روح قدس رب الأمس الآب نسجد له مجده مع الآب والابن أن نطلب بها كنيسة واحدة مقدسة كما رسولين نعتمد ننتظر قيامة الأموات بعد الدار الآتية آمين. يا حمل الله يا حامل خطية العالم كله اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا آمين. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون الثواب كاثوليك أبوستوليك إكليسيانتي ابنوتي أمين. اذكر يا رب الذين قدموا لك هذه القرابين والذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطتهم أعطهم جميعا الأجر السمائي.
صلوا بمجد الكرامين المقدسة الكريمة والتقديمات والذين قدموها. واحد هو الآب القدوس، واحد هو الابن القدوس، واحد هو الروح القدس، آمين. مبارك الرب الإله إلى الأبد يا جميع الأمم. باركوا الرب ولتباركوا جميع الشعوب، لأن رحمته ثبتت علينا وحق الرب يدوم إلى الأبد، آمين. هللويا. اطلبوا لك يرحمنا الله وترأف علينا واسمعنا ويعيننا ويقبل صلاه وطب قديسين منهم بالصلاة عنا في كل حين، واجعلنا مستحقين ان ننال من شركة اسرار المقدسة المباركة لمغفرة خطايانا. يا رب صلاحك يا محب البشر نحن نكمل هذا اليوم المقدس وكل ايام حياتنا بكل سلام ومكافتك، كل حسد وكل تجربه وكل فعل الشيطان ومرات الناس الاشرار يا من على كثيرين والظاهرين انزعها عنا وعن سيد شعبك وعن هذه المائدة المقدسة وعن موضعك المقدس آدم والصالحات ونفعت بالحياة مكانك الذي أعطيته السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوات العالم. نفسك خدمته اس
هللويا سيون تمامنا غور شي أرومي نم أرومي إنخيت أو هنتب بيفشو بي اسمسي نسيتم شايني هللويا ناينان ابن بيوتي بمتقرطور ناينان ابنوتي بن سوسير ناينان ابنوتي وون ناينان كل شهر ضعف يكون محافظ اسم الكنيسة الوحيدة المقدسة الجامعة المصرية. من أفواه الأسماء الرسول والناظرين من منصر رسولته الشهيد قدس يوسف على ديسكورس أساس الرسول وقدس يوسف شحنة فمزاك قدس قدس باسيليوس. أفواه السياسة ما نحن 5 فم البوض الثاني فمواد الآبي في حقارات المبارك ونوز بالآن كل آن. البولس فصل المسائل على الله بولس رسول الله الدنيا بركات علينا امين. لأن غضب الله معلن من السماء على كل النفاق وظلم الناس الذين يحدثون الحق بالظلم، إذ معرفة الله ظاهرة فيهم لأن الله أظهرها لهم لأنها أمور غير المنصورة ترى منذ خلق العالم مدركة بالمصنوعات التي هي قدرته الأزلية ولاهوته حتى إنها بلا عذر. فإنهم لما عرفوا الله لم يوجدوه ولم يشكروه كإله بل حمقوا في أفكارهم وأظلموا قلبهم العديم الفهم، وبينما هم يزعمون أنهم حكماء صاروا جهلاء واستبدلوا مجد الله الذي لا يفنى بشبه صورة الإنسان الذي يفنى والطيور والدواب والزحفات، لذلك أسلمهم الله في شهوات قلوبهم إلى النجاسة لإهانة أجسادهم في زواياتهم، الذين أبدلوا حق الله بالكذب وسجدوا وعبدوا المخلوق دون الخالق الذي هو مبارك مدى الدهور. امين. نعمة الله الآب. كسب الكون برسالة معلمنا يهوذا الرسول بركاته تكون معنا امين. يهوذا عبد يسوع المسيح واخي يعقوب الى المدعوين المحبوبين فالله الاب والمحفوظين ليسوع المسيح لتحصل لكم الرحمة والسلام والمحبة. يا أحبائي إذا كنت أضع كل الجهد لأكتب إليكم من أجل خلاصكم المشترك اضطررت أن أكتب إليكم واعظا أن تجتهدوا لأجل الإيمان الذي سلم لكم مرة من القديسين، لأنه قد اختلط بنا أناس الذين سبق فكتبوا قديما لهذه الدينونة منافقون يحولون نعمة ربنا إلى الدعارة ويمجدون السيد الوحيد ربنا يسوع المسيح. فأريد أن تذكروا إذ قد عرفتم كل شيء مرة أن يسوع خلص شعبه من أرض مصر، وفي الثانية أهلك الذين لم يؤمنوا، والملائكة الذين لم يحفظوا رئاساتهم بل تركوا مسكنهم حفظهم تحت الظلمة في قيود أبدية إلى دينونة اليوم العظيم. كما إن سدوم وعمورة والمدن التي حولهما زنت على مثلهما ومضت وراء جسد آخر قد جعلت عبرة مكابدة عقاب نار أبدية. وكذلك أيضا هم هؤلاء المحتلمون ينجسون الجسد ويحتقرون السيادة ويجدفون على ذوي الأمجاد لا تحب العالم ولا الأشياء في العالم لأن العالم يمضي شهوات الفجور. أما كلمة الله فأثبت لنا. الابراكسيس فصل من اعمال ابائنا الرسل الاطهار المشملين على الروح القدس بركاتهم تكون معنا امين. ويوسف الذي دعي من الرسل برنابا الذي يترجم ابن الوعظ وهو لاوي قبرصي الجنس
إذ كان له حقل باعه وأتى بالدراهم ووضعها عند أرجل الرسل. ورجل اسمه حنانيا وامرأته سفيرة باع ملكا واختلس من الثمن، وامرأته لها خبر ذلك وأتى بجزء ووضعه عند أرجل الرسل. فقال بطرس: يا حنانيا، لماذا ملأ الشيطان قلبك لتكذب على الروح القدس وتختلس من ثمن الحق؟ أليس وهو باقي كان يبقى لك؟ ولما بيع لم يكن في سلطانك؟ فما بالك وضعت في قلبك هذا الأمر؟ أنت لم تكذب على الناس بل على الله. فلما سمع حنانيا هذا الكلام وقع ومات، وصار خوف عظيم على جميع الذين سمعوا بذلك. فنهض الأحداث ولفوه وحملوه خارجا ودفنوه. ثم حدث بعد مدة نحو 3 ساعات أن امرأته دخلت وليس لها خبر بما جرى. فسألها بطرس: قولي لي، أبهذا المقدار بعتما الحق؟ فقالت: نعم، بهذا المقدار. فقال لها بطرس: ما بالكم اتفقتم على تجربة الروح الرب؟ هوذا أرجل الذين دفنوا رجلك على الباب وسيحملونك خارجا. فوقعت في الحال عند رجليه وماتت. فدخل الشباب ووجدوها ميتة فحملوها خارجا ودفنوها بجانب رجلها. فصار خوف عظيم على جميع الكنيسة وعلى جميع الذين سمعوا بذلك، وكانت كلمة الرب تنمو وتزداد وتثبت في هذه الكنيسة المقدسة. باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. اعلموا يا أبائي وأخوتي أن هذا اليوم أحسن يوم تذكار الملاك جليل ميخائيل رئيس الملائكة. وفي هذا اليوم نعيد بتذكار الملاك جليل ميخائيل رئيس الملائكة الشفيع في جنس البشر، شفاعته تكون معنا آمين. وفي هذا اليوم أيضا تنيح الأب الناسك المجاهد القديس جلاسيوس، وقد ولد من أبوين مسيحيين فرباه تربية مسيحية وعلماه علوم الكنيسة، ثم قدموه شماسا، فأجهد نفسه في طاعة المسيح وحمل نيره، وذهب فترها في برية شهيد. وبعد زمان رسم قسا، فأرشده الملاك الرب إلى مكان بعيد، وهناك جمع حوله جماعة من الرهبان، فكان لهم خير مثال، وكان يعد نفسه كواحد منهم، وقد تناهى في الصبر وطول الأناة، حتى أمكنه نسخ الكتاب المقدس ووضعه في كنيسة ليقرأ فيه من يشاء من الرهبان. وحدث إن زاره مرة رجل غريب وسرق هذا الكتاب وعرضه للبيع، فاشتراه أحد الأشخاص وأراد أن يعرف قيمته، فذهب به إلى القديس جلاسيوس وأراه إياه، فعرفه أنه كتابه، فقال له: بكم باعك صاحبه؟ فقال: ب16 دينار. فقال له: إنه رخيص. فقل له: إنه رخيص. فاشتراه وعاد به إلى منزله. ولما جاء البائع لأخذ ثمنه قال له: إنني عرضته على الأب جلاسيوس، فقال: إن الثمن كثير. فقال له: أما قال لك شيئا آخر؟ فقال: لا. فقال: إنني لا أريد بيعه. ثم أخذ الكتاب وتوجه به إلى الأب جلاسيوس، وقدمه له باكيا نادما على فعله، فلم يقبله منه. وبعد إلحاح شديد ودموع كثيرة قبل أن يسترده، وقد منحه الله نعمة عمل المعجزات، منها إنه أهدى إلى الدير في أحد الأيام مقدارا من السمك، وبعد طهيه وضعه الطباخ في طبق، ووكل بحراسته أحد الغلمان، وهذا أكل منه جزءا كبيرا. فلما عرف الطباخ ذلك غضب على غلامه، لأنه أكل منه قبل وقت الأكل وقبل أن يباركه الشيوخ، وضربه ضربة أصابت منه مقتلا. فزعل الطباخ وذهب إلى القديس جلاسيوس وأخبره بما جرى منه، فقال له: خذه وضعه بالكنيسة أمام الهيكل واتركه. ثم جاء الشيخ والرهبان إلى الكنيسة وصلوا صلاة الغروب، وبعد ذلك خرج الشيخ من الكنيسة، فقام الغلام وتبعه، ولم يعلم أحد من الرهبان بهذا إلا بعد نياحته. ولما أكمل هذا الأب حياته بشيخوخة صالحة،
أراد الرب أن يريحهم من أتعاب هذا العالم فتنيح تاركا هذا التذكار الحسن. صلاة تكون معنا ولربنا المجد الدائم أبديا آمين. أما أنتم فطوبى أنكم تسمعوا فلنستحق أن نسمع ونعمل بالإنجيل المقدسة بيت القديسين. صنعي المقدس يا رب اذكر الناس الذين مرون وصلنا نصرهم في تضرعات أو تبطرقات يا رب ريحهم المرضى اشفيهم لأنك أنت حتى كلنا رغاء ونكل شفاء ونكلنا وقفتنا كلنا. لسماع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة الإنجيل
معلمنا ماري لوقا البشير التلميذ الطاهر بركاته على جميع مزامير تراتيل معلمنا داود النبي والملك الطاهر بركاته علينا امين. قدموا للرب يا ابناء الله، قدموا للرب يا ابناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لاسمه. مخلص نفوسنا ربنا يسوع المسيح ابن الله الحي الذي المجد الدائم إلى الآباء قاضي لا يخاف الله ولا يستحي من الناس. وكان في تلك المدينة إرملة وكانت تأتي إليه قائلا انتقم لي ممن ظلمني، ولم يكن يشاء إلى زمان. وبعد ذلك قال في نفسه إن كنت لا أخاف الله ولا أستحي من الناس فمن أجل إن هذه الأرملة تتبعني أنتقم لها لكي لا تأتي إلي دائما وتتعبني. ثم قال الرب اسمعوا ماذا يقول قاضي الظلم، فلا ينتقم الله لمختاريه الذين يصرخون إليه النهار والليل وهو متمهل عليهم. نعم أقول لكم إنه ينتقم لهم سريعا. ولكن إذ جاء ابن الإنسان أترى يجد رماني على الأرض. والمجد لله دائما. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, the one God Amen. We'll be shifting between the two languages. We have all English speakers and we have all Arabic speakers. We would like everyone to be happy. We'll try to do our best today. Thank you very much. As we promised before, during the weekday liturgies, we will be talking about the prophecies of today. You know, during the Great Lent, the church selects for us to read parts of the Old Testament. Amen? And this is not like the usual for all days during the year. يعني الكنيسة بتختار لنا أجزاء من العهد القديم مختارة بعناية بتتقري في أيام الصوم الكبير، وطبعا في صوم يونان، في أسبوع الآلام، لأن كل الكتاب هو موحى من الله، وفي حكمة من إننا نقرأ النبوات من العهد القديم فين؟ في أيام الصوم، في حكمة. For example, today we have two prophecies. كان عندنا النهارده نبوتين. النبوة الأولى من سفر الخروج والإصحاح الثالث. The first prophecy was from Exodus and the 3rd chapter. It was the encounter between God and Moses. أول مقابلة ما بين ربنا وما بين موسى النبي لما موسى شاف العليقة من راح علشان
يشوف العلقة دي ايه اخبارها، يعني ازاي كده ما تتحرقش. God spoke to him from the burning bush. He told him, I am the Lord, the God of your fathers. I'm the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So Moses asked God a very important question. Okay? What is your name? It's a strange question. مش كده؟ يعني واحد رايح وموسى ماشي وبعدين بيقول له أنا إله آبائك. فقال له طيب اسمك إيه؟ استنى. So God gave him his name, but he didn't give him his name like in full. He gave him the keys. قال له إيه؟ قال له أهيا أشير أهيا أكون الذي أكون أهيا أهيا وأهيا من الفعل هيا العبري، والفعل ده هو زي verb to be كده بالإنجليزي، كينون زي verb to be. طب التنس بتاعه إيه بقى؟ الزمن بتاعه إيه؟ لا no it's not. No it's not. Okay. The بصوا the translation, the most translations that you will find is I am who I am. Okay? But the correct translation of Ahiyeh is I will become who I will become. Or I will cause to become. It's the causative form. Causative. اسمها كده في اللغويات يعني. I will cause to become who I will cause to become. So that is the literal translation of it, the accurate translation. سوف أصير أو سوف أكون. Okay? عشان كده دايما بنحب قوي إننا نحط دي كده قدام إنجيل القديس يوحنا والإصحاح 17 والعدد إيه؟ 3 اللي بيقول أنا أظهرت اسمك للذين أعطيتني العالم. Gospel of St. John, 17th chapter, and the 3rd verse. I have manifested your name to the people that you have given me from the world. What does that mean? And Jesus is the manifestation of the name of God. طبعا بنو إسرائيل في العهد القديم أخذوا هذه الصورة وحولوها للمضارع، وزي ما بنقولها بالعربي يهوى، وفي ناس بتقولها يافي وياوي أو يهوى أو جهوفا. واليهود قالوا احنا مش هننطق الاسم ده خالص، لكن هناخد حروف التشكيل بتاعته ونحطها على كلمة السيد. كلمة السيد هي أدوناي. So the Jews in some point of history took that name and hid it. They wrote it but didn't pronounce it. But they still kept the vowels. So they pronounced it as Adonai. فاكرين الجمعة اللي فاتت قلنا إيه؟ أدوناي إلهين، الرب إلهنا. فاكرين لما قلنا اسمع إسرائيل الرب إلهنا رب واحد؟ فاكرين الجمعة اللي فاتت؟ تثنية 6. النهارده بنربط بقى. فأول ما تشوف كلمة الرب ده معناها الاسم الله. لكن الاسم بقى لو أنت حللته هتلاقيه بيقول إيه؟ سوف أصير أو سوف أصير وسوف أكون في المستقبل. نفهم ده في ضوء كلام السيد المسيح لما بيقول أنا أظهرت اسمك للذين أعطيتني من العالم. يوم ساعتها بقى تنور معانا نقول ده هو المسيح الرب المتجسد، المسيح الرب الظاهر في الجسد، هو ابن الإنسان، هو الإله الحق، نور من نور، إله حق من إله حق. شوف ربطنا الاثنين ازاي؟ لازم يكون عندنا هذا الفكر. لازم نشوف الكتاب المقدس كوحدة واحدة. الكتاب المقدس بيفسر بعضه. The Bible explains and interprets itself. All parts of the Bible
point to the same purpose, to the same theme. النبوة الثانية, the second prophecy, مين كان معانا في باكر النهارده؟ Isaiah chapter 4. Isaiah and chapter 4. بيتكلم عن وعود ربنا اللي هيعملها مع إسرائيل وأيضا عقابه لإسرائيل. يعني شوف ثواب وعقاب في إيه؟ في ذات الباسج. يعني لو أنت فتحت كده chapter 4 of Isaiah of the prophecies today هتلاقي the first part of a prophecy says بيتكلم عن الغصن اللي هيبقى من إسرائيل. واحنا عارفين ان اللقب من القاب الرب يسوع المسيح هو ايه؟ الغصن. عبدي الغصن نتسر، عشان الغصن طبعا هو من الكرمة جزء، لانه واحد من الكرمة، هو اسرائيلي بالجسد ايضا، وابن الله المتجسد، ولكنه اخذ الطبيعة البشرية من بني اسرائيل. مظبوط ولا لا؟ فاذا يدعى ناصريا هو يدعى غصنا، لأن كلمة نتسر الغصن قريبة جدا من كلمة الناصري، فعشان كده كانوا بيسموه يسوع الناصري. مش واخدين بالهم إن الكلمة دي قريبة جدا من كلمة الغصن. لو كانوا فكروا شوية كانوا عرفوا إن يسوع الناصري ده وقالوا عليه أمن الناصرة يمكن أن يخرج شيء صالح. لو كانوا فكروا شوية وفهموا كانوا قروا نبوات في العهد القديم وعرفوا ان الناصرة دي تشبه كلمة الغصن، وهو عبد الغصن وهو الغصن. تمام؟ احنا اتكلمنا النهارده عن نبوتين. النبوة الأولى موجودة في خروج 3، كلام ما بين الله وما بين موسى. النبوة الثانية موجودة في أشعياء 4 عن السيد المسيح. في بقى نبوة تانية موجودة في أشعياء 4 برضه في النص التحتاني من النبوة. بيتكلم بقى عن الايه؟ المحادثة اللي احنا كلنا عارفينها عن الكرم. So God is always likening Israel to a vineyard. What is a vineyard? A vineyard is a place where you grow grapes. الكرم. ماشي؟ فبيشبه إسرائيل بأنها الكرم اللي ربنا جرسه وعمل كل حاجة علشان الكرم ده يطلع عنب كويس، ومع ذلك الكرم مش سامع الكلام. ها؟ فربنا بيتساءل يقول ماذا ماذا أصنع للكرم؟ ماشي؟ أعمل لكم إيه أكتر من كده؟ أعمل لكم إيه أكتر من كده؟ أقول لكم حاجة بقى، أنا هعاقبكم بحيث إن الكرم اللي أنتوا فاكرينه ده يعني محوط بسياج هيترفع البروتكشن دي ويداس، وربنا بقى يعمل حاجة جديدة بقى. حاجة جديدة. طيب نربط ده بإيه بقى؟ الكرم الأولاني بقى، الكرمة الأولانية ربنا خلاص غضب عليها. نربط ده بقى في العهد الجديد برضه من إنجيل يوحنا. بنقولها على طول في صلاة باكر، يلا يا شطار. يلا يا شطار. أنا هو الكرمة الحقيقية وأبي الكرام. كل غصن فيا وكل برافو عليك. شفتوا بقى ربطناها ازاي؟ ربطنا العهد القديم بالعهد الجديد ازاي؟ ربنا بيقول انا عندي كارما اللي هي اسرائيل مش سامعه الكلام ومتمرده وشريره ومش نافعه وما بتطلعش تمر. اعمل لها ايه؟ يوم يجي برضه الرب يسوع المسيح يوضح لنا، يقول لنا شوف الكارما اللي كان بيتكلم عليها اشعياء، انا هو الكارما الحقيقيه. انا هو الكارما. طب ليه؟ انت بس يا رب يسوع المسيح؟ قال لك لا، ما هو انا هو الكارما. انا بقيت بقى دلوقتي اصل الاغصان دي كلها، وانتوا فيا كاننا كارما، وكل انسان مسيحي في الرب هو غصن في هذه الايه؟ الكارما. الغصن اللي هيطرح ثمر ربنا يباركه وينقيه ويزوده. الغصن اللي هيبقى زي الكارما القديمه يقطع ويحرق. فاهم ازاي؟ اربط بقى الكتاب المقدس ببعض وهتلاقي العمليه بقت لذيذه خالص.
بس لا نفسك فهمت كده لوحدك يعني ايه ده، ايه الحلاوه دي، ايه الجمال ده. كلمه ربنا حلوه. عشان كده الواحد لما بيقعد في الكتاب المقدس بفهم ما يزهقش منه ابدا. ويقعد يدرس فيه ساعات وساعات وساعات، وكل ما يدرس كل ما يطلع يلاقي حاجات اكتر ما بيخلص. يعني كنز لا يفنى ولا ينضب ولا يضمحل، كلمة ربنا. فبإذن ربنا كل قداس في أيام بشجعكم إنكم تيجوا أيام القداس لما يكون عندنا فرصة. هنتكلم عن النبوات بتاعت اليوم وهنربطها بالعهد الجديد ونربطها بالإيمان بتاعنا عشان نفهم اتحاد العهدين وتناغم العهدين وتناسق العهدين. كلها هي هو الكاتب واحد. يقول لك من الذي كتب الكتاب المقدس؟ هو واحد، الروح القدس. يعني المؤلف او الكاتب او المصدر هو الروح القدس، انما استخدم اناس الله القديسين بالالهام وبالوحي. وحي. مش هنتكلم عن وحي النهارده، لكن في حاجتين عايز اقولها لكم قبل ما اخلص. الحاجه الاولانيه يعني كلمه لاخواتي الشمامسه والشعب غيب. شوفوا انتوا لما تقولوا ما بتقولوش يعني انثو مثلا اللحن كامل، فابونا بيعمل دوره كامله بالبخور في البولس، وبص تلاقي القرايات مش متناسقه مع حركه الاب الكاهن. المفروض القرايات تتناسق مع حركه الاب الكاهن، لان احنا عندنا دوره في البولس وعندنا دوره في الابراكسيس وعندنا اواشي بنقولها. يعني اوشيه القرابين بتتقال قبل دوره الابراكسيس، اثناء قراءه الكاثوليكون بتتقال اوشيه القرابين على المذبح. فلو دلوقتي خلصنا بعد صلاه الشكر والتحليل وانتوا دخلتوا على ايه تنقوا قشطه على طول من غير ما تقولوا انثو، هتبص تلاقي ابونا لسه في نص الكنيسه وابونا التاني مستني عشان يقول الجزء، وانتوا بقى خلصتوا داخلين على السنكسار ولسه ما عملناش الدوره الاولانيه. فخلي عينك على ابونا، خد بالك، معلش خلي عينك على ابونا. انت شايف ان هو لسه بيعمل الدوره بتاعت الاولانيه بتاعت البولس، هدي شويه. حتى لو انتوا ما قلتوش اللحن، اللي يقرا يهدي السرعه بتاعته التيمبو شويه علشان نقدر نلحق. لما تشوف ابونا بياخد الدوره الثانيه تبقى انت ساعتها تقدر تقول ايه الابراكسيس. يعني خلي فيه عمليه ايه سينكرونايزيشن كده ما بين الحركه الطقسيه، لان الحركه الطقسيه المفروض تتماشى مع الكلام اللي بيتقال، لان في صلوات ايضا بتتقال مع القراءات. يعني الصلوات دي ملازمه للقراءات. انتوا بتقروا هنا الكتاب المقدس وبتفهموه، وابونا بيصلي لكي يفتح الله اعينكم ويفهمكم اللي بيتقري ده. خلاص؟ فلازم الاثنين يمشوا مع بعض. ايه النقطه الثانيه؟ يلا كل مجد وكرامه Ay ernovi, shoise soskoni evor, gemon vogen aternov, odi ommet shoise bo evor, jebin yoket kenneto, marefto bo enje bekara, maris inje tekmeto, okbebi o shayneyani, jebez marot, jebiot nimshi, نمبر نما يسوع تدريا سنجيكبو تنوشم وسنتيهون بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب رب الكل خالق السماء والأرض ما يرى ما لا يرى نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل الظهور نور من نور لا حق لا حق مولود غير مخلوق السماء بالجوهر الذي كان كل شيء تجسم الروح القدس مع العذراء
اليوم السادس كما في الكتب صعد إلى السماوات جلس عن يمين أبيه وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي يسلم البضاع نعم نؤمن بالروح القدس الرب المحفظ الآب نسأل من ذكره ناطق الأنبياء كنيسة واحدة مقدسة جامعة رسمية نعتبر معقولة إن كنت قد خائت أنت أناستاسيس أنتن بمور نبي أن كنت أنسنيو الذي جبل الإنسان على غير فساد والموت الذي دخل العالم بحسد إبليس لمتاه بالظهور المحل الذي ابنك الوحيد الجنس ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح وملأت الأرض من السلام الذي من السماوات هذا الذي أجناد الملك مجد ربي قائلين المجد لله في الأعالي على أرض السلام وفي الناس المسار الله من أجل السلام الكامل والمحبة والقبلة الطاهرة الرسولية Your deeds, cleanse us from all blemish, all barocracy, all malice, and the remembrance of evil during this, and make us always your master to praise one another holy cases that was in convention you may partake of immortal and league in Christ our Lord. قبلوا بعضكم بعضا بقبلة المقدسة يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم نعم يا رب الذي هو يسوع المسيح ابن الله اسمعنا وارحمنا تقدموا على هذا الرسم اقفوا برعدة وإلى الشرق انظروا بشفاعة والدة الإله القديسة مريم يا رب انعم لنا بمغفرة خطايانا نذكر لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك أتيت وخلصتنا رحمة السلام سريحة Lord God of truth being before the age living forever, who lives in
المسيح دولة الدين the Lord and Savior Jesus Christ, by whom you have created all things unseen, who is His glory and worship to the Lord God. You are seated and stand. Therefore we stand, that we are conserved for the of His gospel and dominions, and the power. Look towards the east. أنت ولدكم حولك الشاروبيم وانتم عيونا والسيروفيم ستة أجنحة يسبحون على الدواب يسكتون خيرين الشاروبيم يسجدون لنا والسرافيم يمجدون صائفين قائلين قدوس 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 رب الصباحوت السماء والأرض مملوءتان من مجدك He took bread and
unto his holy, pure, spotless, unblemished, and life-giving hand. She live with through. Amen. Looked up towards heaven through God his Father and Master of everyone, and give thanks. Amen. Lifted. Amen. Sanctified. Amen. We believe, we confess, and we glorify. He broke it and gave it to his saintly disciples and only apostles, saying, Take, eat of it, all of you, for this is my body which is broken for you and for many to be given for remission of sins. Do this in remembrance of me. This is true. Amen. Likewise the chalice after supper, instead of wine and water, and he gave thanks. Amen. Listed. Amen. Sanctified. Amen. Again we believe, we confess, and we glorify. He tasted, gave it also to his saintly disciples and only apostles, saying, Take, drink of it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many to be given for remission of sins. Do this in remembrance of me. This is also true. Every time you hear this bread and drink of this cup, you proclaim my death, confess my resurrection, and remember me until I come again. Amen, amen, amen. Your death, O Lord, we proclaim. Your holy resurrection and ascension into the heaven we confess. We bless you, we bless you, we thank you, Lord, and we praise you, O our God. For as we all sit and reign slowly, passion, resurrection from the dead, ascension into the heaven, and sit at your right hand, O Father, second mountain we have, and also full of glory, after our purifications from death, which is yours in every condition, concerning every condition, and for every condition. Oh, by awakening into life and soul, life poem in Oh, by above the holiness of and by out in faith, and they are thick and very in partake of your holies unto the purification of our souls, bodies, and spirits, body and spirit, and sharing inheritance with all the saints of Jesus since the beginning. Remember, O Lord, the peace of your holy, holy, Catholic, and apostolic church. Acquire yourself the precious blood of your Christ, keeper in peace, and all the bishops of our honor and our foremost. Remember, O Lord, Holy Father, the patriarch, but the
Francis II, Spark of the Apostolic Ministry, Father, the Bishop of Almighty. Lord have mercy. Those who write the final word truth and then grant to Holy Church to shepherd your flock in peace. Remember, O Lord, the Orthodox Humanist priests and deacons. Lord have mercy. وكل الخدام وكل الذين في البتولية وطهارة كل شعبك المؤمن اذكر يا رب أنت رحمنا كلنا ارحمنا يا الله الآن ضابط الكون. خلاص على الوضع المقدس الذي لك كل المواضع كل أديرة آبائنا الرسولين رب رحمة. والساكنين في أبي من الله graciously for the Lord. The air from the fruits of the earth, rising up with the waters, the rivers, the seeds, the herbs, and the plants, and the field this year. Bless them. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Raise them up to the measure according to your grace. Give glory to the face of the earth. May as far as we have only water, and the souls of men for preparing for sowing and harvesting, may the lives is deemed fed. Bless the family. Give with the goodness for the sake of the poor of your people, who do in a traveler, a stranger. For the sake of us all who entreat you and seek your holy name, for the eyes we wait upon you, for you the food in due season, deal with us according to your goodness. All you good food to all flesh, for us doing gladness, that we also have in sufficiency in everything we have done, every good deed. Lord have mercy. يا رب الذين قدمنا هذه القرابين والذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطة أعطهم جميعا الأقسام. صلوا من أجل هذه القرابين المقدسة الكريمة وتقديماتنا والذين قدموها. يا رب هو ابنك الوحيد نفسه صفات تفضل يا رب وتصل جميع القديسين الذين عندكم زود آبائنا القديسين والآباء والأنبياء والرسل والمبشرين والمنبيين والشهداء والمعترفين وافرح الذين كملوا في الإيمان وبالأقصر القديسة المملوءة مجدا العطاء كل حين والدة القديسة الطاهرة ماريا التي والله الكلمة للحقيقة والقديس يوحنا الصادق والصوت والشاهد والقديس استفانوس الشمس وأولى الشهداء ونهر الإنجيل إمام مصر الرسول والطاهر الشاهد والبطريرك القديس متعال النبي فولس والقديس أثناس الرسول والقديس كامل شهيد الكهنة والقديس يوحنا فم الذهب والقديس يوليوس والقديس سوفيروس والقديس ميكيوس والقديس بولس والقديس باسيليوس والقديس نورس الأنفليات والقديس دروس الصناعجي والقديس دروس الأرماني والسلاسل والسبعة عشر من الأبيات وال150 بمدينة قسطنطينية مالتا وأفسس وأبانا الصفات أمنطونيوس والبار الأنبابولة والثلاث أما مخلص القديسين وجميع أولادهم بس الصالح وأبانا أنبانوس القمص وأبانا أباشوبار الرجل الكامل حبيب مخلصنا الصالح وأبانا أنبابولة ونعسكر تلميذه وسلاوان القديسين الروميا المكسيموس ودماديوس و49 شهيدا شهاد والقوي القديس أما موسى وحنس كامنطس وأبانا القمص وأبانا أنبازوس وأبانا بقوم أبي شكل زرقميزو وأبانا أما شنودة رئيس مطلعين ومويسة تلميذه
وأمير الشهداء توقف أحمال جلس البطل وقدس وزير مرقس أسفير وقدس أمير قدس الشطبي والشهد العظيم مالي من عجائبي ولما الله قصتين وجد أسمع وزاد حالة تلميذ والشهد العظيم والغوة قدس وزياد حالة جرجس وأبونا مسيح منهري وأبونا ياسر ميخائيل وأبونا بشوي كامل وأبونا وكيل الظهير وكل مصاف قديسيك إننا يا سيدنا لسنا نتشفع في طبيعة أولئك القديسين لكن هم القيام أمام نفعية الشيطان المسكنة وضعفنا والغافر الناس يسجد سديد ضع علينا الذين ركضوا الرب يقيم نفوسهم أجمعين ويغفر لنا خطايانا بركاتهم المقدسة فلتكن معنا آمين. المجد لك يا رب يا رب لك المجد يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب باركنا يا رب نيحهم عزيز حبيب لويز توفيق شريف عزت لطفي هاني يعقوب عاطف عزيز حليم نصيب انفسال حبيب يحفظ وغزي من زورات وجوي انزل من كوري ورد هيفنلي روسالي من that place and we do who are the journals in this kiss us your peace and grant us your peace unto them. and shall be from generation to generation and unto the ages of all ages. واهدينا يا رب إلى ملكوتك لكي يومزك ما كل شيء تمجد وتبارك وتسقط في كل شيء كريم وبارك ما يسوع المسيح ابنك الحبيب الروح القدس البركة والسلام لجميعكم ولروحك ونرفع ايدينا الى فوق وتسمع القدوس نسأل ان يجعلنا مستحقين لشركة وتناول اسرار الالهية غير المائتة. الموت
أجل خلاصنا الذي أضاء لنا نحن الخطاة الذي صام عنا 40 يوما و40 ليلة بسر لا ينطق به ودمه الكريم لغفران خطايانا الذي كلم الجماعة الآمنين القديسين وصلى قائلنا له وكنز الحياة الذي نزل من السماء ليس كما أكل آباؤكم المن في البرية وماتوا من يأكل جسدي ويشرب دمي يحيا إلى الأبد وأنا أقيمه في اليوم الأخير. لكي بقلب طاهر نكسر بدائرة بغير خوف النصر وحواليك القدوس الذي في السماوات ونقول يا أبانا بالحقيقة نؤمن أن له تولى يفارق نسوط رفقا حكما رفقا عين يعطانا خلاصا وغفرانا للخطايا وحياة أبدية من يتناول منه أؤمن أن هذا هو بالحقيقة آمين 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 أؤمن أن هذا هو بالحقيقة آمين. اطلبوا عنا كل المسيحيين الذين قالوا لنا من أجلهم أن نذكرهم في بيت الرب. سلام ومحبة ربنا يسوع المسيح تكون معكم. رتلوا بنشيد هللويا. صلوا من أجل هذه التناول بالصحة من هذه الأسرار المقدسة الطاهرة السمية. يا رب ارحم. من
إيو من إيرو اسمو إيرو إن بي قدرو إن بيدفقو مليلويا إيسوس بخريستوس رنستبي نهرياغو إن من إيو من إيو Iisus Christus Remistabi Maria God in you Amen.